ماذا يعني لك الحسين؟ كل واحد يسأل نفسه. الحسين سلام الله عليه أبو القلب الطيب، دليل كان يبكي على أعدائه في كربلاء. احنا واحدنا اليوم واحد يسقط بمن؟ بالآخر، واحد يسقط بالآخر، ومرات يدور عليك زلة وحدة، ولما ترجع التاريخ تلقاه زلة ابن زلة. بس شو اسوي؟ هو هذا الموجود. قلبه طيب، ما يحقد على الآخرين، ما عنده حسد أبد. احنا اليوم واحدنا بالشارع عبارة عن قلبه تنور مال حقد وحسد وكراهية وغمامية، حشر الخيرين والطيبين. بعد الحسين أبو الغيرة على الدين. احنا اليوم واحدنا لما يشوف الله عز وجل يشتم بالشارع واهل البيت يغلس، ما له علاقة. اذا شتموا ابوك وابويا نفزع، مو نتعارك، ولك من الافضل عشيرتك لو دينك. الحسين سلام الله عليه هو هذا معنى الحسين. لما تسأل ماذا يعني لك الحسين، هو هذا الحسين. الحسين اللي ذاق المتاعب، تعب، قطع مسافات من أجلنا. احنا اليوم واحدنا ما يحضر، يعني يتقاعس من حضور المجالس، يتعاجز، لازم يجيب له رادود معروف وفضائيات. هي هاي النصرة، هو هذا الدين، هاي الاستقامة. فسيد الشهداء سلام الله عليه هذه الأيام يجب أن يكون مرتكز وين؟ في قلوبنا، مو عبارة عن ديكورات.